بسم الله الرحمن الرحيم. الأماكن الخدمية في مدينتنا، يعني الدولة عملت لنا خدمات كتير ماشي في المدينة علشان تخدمنا وتسهل حياتنا ونبقى عايشين مرتاحين. ماشي، ايه الخدمات دي؟ قال لي إن الدولة عملت لي خدمات تعليمية وصحية والأمنية والتجارية. دي كلها خدمات الدولة وفرتها لنا علشان تكون حياتنا أسهل. تمام كده. طيب في تعريف للأماكن الخدمية. في تعريف للأماكن الخدمية. إيه هي الأماكن الخدمية؟ أول حاجة أقول منشآت مخصصة. منشآت يعني الأماكن الخدمية دي منشآت يعني حاجات مبنية. منشآت مخصصة. خلاص. طيب المنشآت المخصصة دي معمولة ليه؟ لتقديم الخدمات المتنوعة للناس. يبقى تاني الأماكن الخدمية هي منشآت مخصصة. يعني ايه منشآت مخصصة؟ يعني مباني اتبنت أو حاجات اتبنت علشان السلام عليكم. تقدم لتقديم الخدمات المتنوعة للناس. معايا؟ ايوه يا ميس. ايوه يا ميس مع حضرتك. ايوه يا مس. طيب يبقى تاني، ما المقصود بالأماكن الخدمية؟ هي منشآت مخصصة لتقديم الخدمات المتنوعة للناس. ليه بتقدم لي خدمات متنوعة للناس؟ عشان تسهل حياتهم اليومية وتلبي احتياجاتهم الأساسية. يبقى لتسهيل حياتهم اليومية وتلبية احتياجاتهم الأساسية. قلنا الخدمات دي زي خدمات تعليمية مثلا، زي المدرسة. خدمات صحية زي المستشفى. عندي كمان مركز الحماية المدنية والسوق ومركز الشرطة. دي كلها خدمات الدولة بتوفرها لنا. طيب تعالوا نشوف أول حاجة الأماكن الخدمية التعليمية. قال لي هنا تعليمية، يبقى أول حاجة تيجي في بالنا إيه هي؟ المدرسة. يبقى أول حاجة تيجي في بالنا المدرسة. ليه؟ لأن المدرسة هي اللي بنتعلم فيها، صح كده؟ يبقى تعد المدرسة أحد الأماكن التي تقدم خدمات تعليمية. طيب وبنذهب إليها. طيب في المدرسة بنعمل إيه؟ نتعلم ونمارس الهوايات المفيدة. يبقى ممكن نكتب سؤال هنا كده: أهمية المدرسة. أهمية المدرسة نكتب كده. ونيجي نحدد رقم واحد: نتعلم ونمارس الهوايات المفيدة. بنتعلم في المدرسة. طب وبنمارس الهوايات المفيدة إزاي؟ ممكن نرسم. الرسم ده هواية. نلعب كورة، دي هواية. نقرأ في المكتبة قراءة، دي هواية برضه. نقفل المايكات بعد إذنكم. أنس عصام، اقفل المايك والكاميرا. ايه تاني؟ نزور المكتبة التي تضم عديد من الكتب مثل كتب التاريخ. يبقى المكتبة المدرسة فيها كتب كتير جدا، احنا ممكن نقرأ عن اي كتب في المكتبة، زي كتب التاريخ مثلا التي تحكي عن أجدادنا المصريين. يبقى كتب التاريخ، التاريخ ده اللي هو بيحكي عن أجدادنا المصريين القدماء، يعني الناس اللي عاشوا زمان قوي، ممكن نعرف عنهم حاجات كتير. طيب وحضاراتنا العظيمة، كل خدمة هيتكلم لي عنها. ماشي. كل خدمة هيتكلم لي عنها هيجيب لي بعدها واجبنا اتجاه الخدمة دي. يعني احنا واجبنا ايه تجاه الخدمة اللي مصر بتقدمها لنا. طيب هو السلام قال لي عليكم. دلوقتي المدرسة. هو دلوقتي هو دلوقتي اتكلم لي عن المدرسة. عليكم السلام. حد بعت في الشات. هو ميس، دلوقتي هي دي اتكلم لي. صفحة كام؟ نعم. هي دي صفحة كام؟ صفحة 95 في كتاب سلاح التلميذ. صفحة 95. طيب احنا دلوقتي واجبنا ايه تجاه المدرسة؟ يعني احنا نعمل ايه؟ قال لي لازم طبعا ان احنا نحترم المعلمين ونقدر دورهم في تعليمنا وتوجيهنا. نحترم المعلمين ونقدر دورهم في تعليمنا وتوجيهنا، دي اول حاجة. نعمل ايه تاني؟ ان احنا لازم نحافظ على كل حاجة موجودة في المدرسة. انا مش رايح عشان اشخبط على الحيطة، ولا رايح اقطع كتب، ولا رايح ابهدل الادوات اللي موجودة. صح كده؟ معايا كتاب الاضواء، ركزي معايا على السكرين.
وما فيش مشكلة أضواء أو ساعة تلميذ. يبقى رقم واحد، نحترم المعلمين ونقدر دورهم. اتنين، نحافظ على المقاعد والكتب والمكتبة وجميع الأدوات الموجودة في المدرسة، كل حاجة موجودة في المدرسة أحافظ عليها. طب ليه أنا مطلوب مني إن أنا أحافظ على الحاجات دي؟ بما تفسر، هقول لأنها ملك لنا جميعا. يا ميس، يعني دي الإجابة اللي هنكتبها لو جاب لي سؤال مثلا وقال لي ما واجبنا تجاه المدرسة؟ لا، واجبنا اتجاه المدرسة هنقول ثلاث حاجات: نحترم المعلمين ونقدر دورهم، نحافظ على المقاعد والكتب والمكتبة وجميع الأدوات، ونضع القمامة في الأماكن المخصصة له. يعني ما نرميش الورق والحاجات اللي معانا فين؟ على الأرض. في أماكن مخصصة زي الباسكت بتاع القمامة نرمي القمامة فيه، ما نرميش على الأرض. دي الثلاث نقط اللي هنقولهم لو قال لنا واجبنا تجاه المدرسة. أما لو قال بما تفسر يجب أن نحافظ على المقاعد والأدوات الموجودة بالمدرسة، ليه؟ بما تفسر يعني ليه؟ هقول له لأنها ملك لنا جميعا. يعني الحاجات دي مش ملكي أنا لوحدي عمالة بهدل فيها وأعمل فيها اللي أنا عايزه، لا، الحاجات دي ملك لنا جميعا. خلاص، يبقى لازم أحافظ عليها. طيب بيقول لي هنا دلل على اهتمام الدولة بالتعليم. احنا اتفقنا ان السؤال دلل يعني ايه؟ الدليل او اشرح العبارة او قول مثال، ده معنى دلل. تقوم الدولة ببناء المدارس. هنا الأول سؤال دلل على اهتمام الدولة بالتعليم. إيه الدليل إن الدولة بتهتم بالتعليم؟ فأقول له إن الدولة عملت أو وفرت لي مدارس وجامعات تعمل على تطويرها من أجل مستقبل أفضل للطلاب. يبقى تاني، إيه الدليل إن الدولة بتهتم بالتعليم؟ الدولة بتهتم بالتعليم إزاي؟ أو إيه الدليل؟ هتقول ان هي وفرت لي مدارس ووفرت لي ايه؟ جامعات. ومش بس كده، مش بس ان هي وفرت الحاجات دي، لا، ده على طول بتطور لي فيها من اجل مستقبل افضل للطلاب. نقفل المايكات بعد اذنك. نقفل المايكات. نيجي لتاني حاجة وهي الأماكن الخدمية الصحية. صحية، صحية اهي، يبقى مستشفيات. يبقى الدولة عملت لي ايه؟ عملت لي مستشفيات في الأماكن الخدمية الصحية. يبقى الأماكن الخدمية الصحية الدولة وفرت لي ايه؟ مستشفيات. تقدم المستشفيات الخدمات الصحية للمرضى مثل الكشف وتقديم العلاج. يبقى هي عملت لي مستشفيات ليه؟ عشان تكشف على المرضى وتقدم لهم العلاج. هنكشف عليهم وكمان نديهم العلاج علشان ايه؟ يخفوا. طيب، واجبنا برضو اتجاه المستشفيات ايه؟ مش انا قلت لكم هيجيب لي الخدمة، وتاني حاجة هيقولها لي ايه هي واجبنا نحو الخدمة دي؟ طيب احنا قلنا المستشفيات، طب واجبنا اتجاه المستشفيات ايه؟ اي حاجة هتجيلي، اي خدمة هتجيلي يقول لي واجبك نحو او اتجاه الخدمة دي ايه؟ لازم اقول له اول حاجة المحافظة على ايه؟ عليها او على نظافتها. زي المدرسة كده، لما قلنا المدرسة واجبنا اتجاهها ايه؟ قلنا ان احنا لازم نحافظ عليه. يبقى رقم واحد المحافظة على نظافتها. نظافة ايه؟ المستشفى. طيب، التزام الهدوء عند زيارة المرضى. لو احنا رايحين نزور مريض نبقى قاعدين ايه؟ ساكتين. نلتزم الهدوء، نبقى هاديين. ما نقعدش نعمل ايه؟ شغب ونعمل صوت عالي، لان طبعا ده مريض، في مرضى كتير في المستشفى، ما ينفعش اعمل هيصة. طيب، يبقى التزام الهدوء عند زيارة المريض. ايه تاني؟ اتباع الارشادات الصحية داخل المستشفى. يعني بيبقى في ارشادات لازم اتبعها في المستشفى. زي ايه؟ زي مثلا ايه؟ مثلا ارتداء
كمامة، ان احنا نلبس كمامة واحنا داخلين مستشفى، دي ارشادات. عدم مثلا التدخين، نلاقي يافطة كده او لوحة كده مكتوب عليها ايه، ممنوع التدخين، دي برضو ارشادات صحية. لوحة مكتوب عليها يجب الالتزام بالهدوء، كل الحاجات دي ارشادات صحية. ماشي طيب. تقدير دور الأطباء في علاج المرضى، ده من واجبنا اتجاه ايه المستشفيات، ان احنا نقدر دور الطبيب اللي هم الدكاترة، لازم نعرف ان هما بيتعبوا فنقدر دورهم في علاج المرضى وحماية صحتنا. جاي برضو نفس السؤال، في كل خدمة دلل على اهتمام الدولة بالخدمات الصحية. ايه الدليل ان الدولة بتهتم وبتقدم لي خدمات صحية؟ هقوله إن هي بتقوم ببناء المستشفيات، وإيه كمان، الوحدات الصحية، وإيه تاني، وتوفير الأدوية. يبقى نرقم واحد بناء المستشفيات. لوجين رفع ايديها، أنا فتحت لك المايك على فكرة. نعم يا مس. انتي رافعة نعم ايدك، يا فتحت مس. لك المايك. خليكي معايا بقى، ركزي معايا. ماشي، يبقى نرقم رقم واحد، الدولة عملت ايه؟ بنت لي المستشفيات. رقم واحد بناء المستشفيات. اتنين، الوحدات الصحية. الوحدات الصحية دي زي المستشفى كده، بس موجودة في القرى، موجودة في القرى أكتر، وحدة صحية موجودة في القرية. طيب توفير الأدوية، طبعا الدولة بتوفر لي أدوية، مش كشف بس، لا بتوفر لي الأدوية كمان. طيب هنا بيقول لي ان من دور الدولة كمان ان هي اطلقت لي مبادرات للكشف المبكر عن الامراض. المبادرات دي بتبقى بتيجي في فترة كده، والدولة بتعمل حاجة علشان تكشف على ايه، على الناس لو في ايه امراض او مشكلة او حاجة، ومن خلال الكشف ده بتقدم علاج للمرضى. زي ايه؟ زي مبادرة 100 مليون صحة. المبادرة دي بتيجي في الأسئلة كتير، يقول لك مثلا أكمل. أطلقت الدولة مبادرات للكشف المبكر عن الأمراض، مثل نقط مبادرة نقط 100 مليون صحة، اسمها كده مبادرة 100 مليون صحة. طب بما تفسر، بما تفسر، نكتب هنا سؤال بما تفسر. أطلقت الدولة مبادرة 100 مليون صحة، برضو سؤال مهم. بما تفسر، الشاطرين اللي بيكتبوا، بما تفسر أطلقت الدولة مبادرة 100 مليون صحة، هنقول ليه؟ للكشف المبكر عن الأمراض. نيجي لتالت خدمة، وهي الأماكن الخدمية الأمنية. أمنية يعني الدولة عايزة تحافظ على الدولة وتحميها، ويبقى فيه أمن وإيه، واستقرار. طب مين اللي بيوفر لي الأمن والاستقرار؟ الشرطة. يبقى رقم واحد الشرطة. تاني حاجة، مركز الحماية المدنية، هي بتحافظ لي على الأمن والاستقرار برضو. اه طبعا، بتعمل حاجات بتحافظ على الأمن والاستقرار في البلد. يبقى اتنين، هي رقم واحد اللي هي الشرطة، تاني حاجة مركز الحماية المدنية، اللي حاجتين دول. طيب تعالوا نشرح كده الشرطة بتعمل ايه. قال لي ان الشرطة بتقدم خدمات كتير، عديد من الخدمات. قول لي الدليل، ده سؤال دليل اهو. الشرطة بتقدم خدمات كتير، قول لي الدليل، يبقى هتقول له الأمثلة، أو الشرطة بتعمل ايه. هتقول له الشرطة بتقوم بخدمات أمنية مثل حفظ الأمن والنظام، تمام، وضبط المخالفين والخارجين عن القانون. يبقى الناس اللي هم ما بيحترموش القوانين، زي مثلا السارق اللي بيسرق، هو ده احترم القانون؟ القانون بيقول ممنوع السرقة، هو ما احترمش القانون، يبقى ده خارج عن القانون. ماشي. المخالفين اللي بيعملوا مشاغبات وبيعملوا حاجات غلط في الشارع، لو حد ضرب مثلا حد في الشارع اعتدى عليه، ده من المخالفين برضو الخارجين عن القانون. ده كله، ده كله من المخالفين والايه والخارجين عن القانون.
يبقى ده من دور مين؟ دور الشرطة، ان هي بتحفظ لي الامن والنظام في البلد وضبط المخالفين والخارجين عن القانون. طيب ايه تاني من دور الشرطة؟ تنظيم المرور. تنظيم المرور اللي هي حركة الايه، المواصلات، اسمها تنظيم مرور. النجدة، ان لو حصل اي مشكلة بتصل على النجدة. طب ايه تاني؟ اصدار الوثائق الرسمية. ايه الوثائق الرسمية دي؟ دي الحاجات اللي انا عايز مثلا اطلعها، زي شهادة ميلاد، بطاقة رقم قومي، البطاقة وشهادة الميلاد وجواز السفر. الحاجات دي اسمها وثائق رسمية. طيب انا عايز اعملها، عايز اعمل شهادة ميلاد، بروح الشرطة. عايز اعمل بطاقة شخصية او بطاقة رقم قومي، بروح للشرطة. جواز السفر عشان لو هسافر برا البلد رايح دولة تانية، برضو اعمل ايه؟ اروح للشرطة. دي كلها حاجات من اللي بيقوم بيها الشرطة. تاني، الشرطة بتعمل ايه؟ بتحفظ الامن والنظام. ايه كمان؟ رقم اتنين، ضبط المخالفين والخارجين عن القانون. ايه تاني؟ كذا حاجة بقى: تنظيم المرور، النجدة، اصدار وثائق رسمية. زي ايه الوثائق الرسمية دي؟ في سؤال هنا: دلل. تقوم الشرطة بإصدار الوثائق الرسمية. هنا دلل، يبقى هنا عايز ايه؟ مادام ذكر الوثائق الرسمية يبقى عايز الأمثلة بتاعتها. أقول له مثل شهادة الميلاد وبطاقة الرقم القومي وجواز السفر. الصوت والصورة واضحين يا لوجاي؟ ما في حاجة؟ انت برضو رافعة ايديك، يعني مش عارفة اتحرك المايك. واضحين. وانا طيب. افضل اسيب المايك مفتوح؟ لا، اقفليه. هيني. اقفليه، بس ما تيجي تتكلمي افتحيه عادي، ما انا فاتحاهولك. ماشي. طيب احنا اتكلمنا دلوقتي عن الشرطة، واتفقنا ان بعد كل خدمة هيجيلي ايه؟ واجبك اتجاه الخدمة دي ايه؟ طب واجبك اتجاه الشرطة ان انت تعمل ايه؟ احترام رجال الشرطة وتقدير دورهم في حمايتنا. الناس دول بيتعبوا عشاننا، يبقى لازم نحترمهم ونقدر دورهم في حمايتنا. طيب ايه تاني؟ ان احنا ما يعني ايه، نتعاون معاهم، نساعدهم. يبقى التعاون معهم وتجنب اي افعال قد تعرضنا او تعرض الاخرين للخطر. ما نعملش الحاجات اللي ايه، الغلط. ما نعملش الحاجات الغلط، لا بالعكس، احنا لما نتجنب الحاجات دي يبقى احنا بنساعدهم ولا لا؟ بنساعدهم. نتجنب الافعال اللي بتعرضنا او بتعرض غيرنا للخطر. ونعمل ايه كمان؟ ونتعاون معهم. طيب سؤال دلل برضو اللي بتكرر في كل خدمة: الدولة ازاي بتقدم لي الخدمة دي او بتطور لي من الخدمة دي؟ هو هنا قال لي دلل اهتمام الدولة بتطوير جهاز الشرطة. هقول له الدولة بتقوم بيه التدريب المستمر، على طول بتدرب لي رجال الشرطة. خلاص، يبقى ازاي بتطور من جهاز الشرطة؟ بتدرب على طول ايه، موجود على طول في تدريب تدريب مستمر، بتوفر لي تدريب مستمر على طول. ايه تاني؟ تحديث الوسائل التكنولوجية المستخدمة في حفظ الأمن. يعني هي مش بس بتدرب الشرطة بس، لا، بتوفر كمان وسائل تكنولوجية علشان يبقى في تطور على طول. انتوا عارفين دلوقتي ان اي حاجة دلوقتي، اي حاجة احنا دلوقتي بنستخدم فيها التكنولوجيا. كل حاجة بنستخدم فيها التكنولوجيا دلوقتي. ليه؟ علشان نسهل من الحاجة دي ونطورها، يبقى لازم نستخدم التكنولوجيا. هما بيستخدموها بقى في حفظ الأمن والاستجابة السريعة للحوادث والبلاغات. خلاص. دلوقتي مثلا هنقول مثال: أنا استخدم التكنولوجيا إزاي في الاستجابة السريعة للحوادث والبلاغات؟ أنا دلوقتي لو حصل حادث، لا قدر الله حصل حادث، ماشي، دلوقتي استخدم التكنولوجيا ازاي؟ ان تجيلي الشرطة في المكان اللي فيه الحادث. ان انا مثلا ابعت لهم اللوكيشن، صح كده؟ ما اكلمهمش بس واوصف المكان، في حادثة في المكان كذا. لا، انا هبعت لوكيشن او مكان الحادثة يعني، علشان الشرطة تيجي بسرعة على المكان اللي انا مبلغ عنه. خلاص. يبقى هنا التكنولوجيا ساعدتني ولا لا؟ اه طبعا ساعدتني. طب لو ما كانش فيه تكنولوجيا الموضوع هيبقى صعب شوية. الموضوع هيبقى صعب شوية.
يبقى انا لما استخدم التكنولوجيا في كل حاجة، ده طبعا بيسهل الموضوع كتير في كل حاجة. طيب، رقم 2، مركز الحماية المدنية. مركز الحماية المدنية اللي هي بين قوسين الإطفاء، اسمها كده، مركز الحماية المدنية اللي هي الإطفاء. قدر الله لو حصل حرائق أو أي حاجة، مركز الحماية المدنية هو اللي بإيه، بينقذ الموقف. طيب، يقدم مركز الحماية المدنية العديد من الخدمات، مش الحرائق بس، بيعمل حاجات تانية كتير. دلل، قول لي الدليل زي ايه، اذكر له الدليل، قول له زي ايه. رقم 1 قلناها إخماد الحرائق بمختلف أنواعها، زي ما احنا شايفين الصورة اللي قدامنا دي. لو حصل أي حرائق بنكلم مركز الحماية المدنية، بتيجي وبتطفي الحريق. طيب، يبقى هنا لو قال لي سؤال أكمل، يبقى المسؤول عن إخماد الحرائق، المسؤول عن إخماد الحرائق نقط، مركز الحماية المدنية. طيب، إنقاذ الأشخاص المحاصرين في حوادث مختلفة، زي حوادث الطرق وانهيار المباني. لو عندي مبنى اتهد أو انهار، أو حادث على الطريق، مين برضو اللي بينقذ الحاجات دي، حوادث دي؟ مركز الحماية المدنية. لو حصل كوارث طبيعية زي زلزال مثلا، أو سيول، السيول دي اللي هي الأمطار الغزيرة قوي، مين برضو هنا المسؤول إن هو ينقذ الموقف؟ مركز الحماية المدنية. يبقى مركز الحماية المدنية بيقدم الدعم للمتضررين. متضررين من إيه؟ من الكوارث الطبيعية زي الزلازل مثلا. ماشي؟ يبقى تاني، مركز الحماية المدنية بيقدم لي عديد من الخدمات. دلل الدليل، إخماد الحرائق، رقم 1 إنقاذ الأشخاص المحاصرين في حوادث مختلفة، وتقديم الدعم للمتضررين من الكوارث الطبيعية مثل الزلزال. ماشي، تمام انتوا معايا؟ نيجي للأماكن الخدمية التجارية. الأماكن الخدمية التجارية، محمود، ثواني خليكم معايا. أيوة يا محمود. طيب، الأماكن الخدمية التجارية، تجارية من اسمها تجارة. التجارة دي البيع والشراء، يبقى أكيد هيوفر لي إيه، سوق. زي ما احنا قلنا تعليمية، خدمات تعليمية، التعليم. التعليم ده بنتعلم فين؟ قلنا فيبقى مدرسة، أول حاجة مدرسة تيجي في بالنا. خدمات صحية، صحية يعني الصحة، مين بيهتم بصحتنا؟ مستشفيات، يبقى مستشفى، وحدة صحية مثلا. تمام. هنا بقى أماكن خدمية تجارية، تجارة. تجارة يعني إيه؟ تجارة يعني بيع وشراء. يبقى فين البيع والشراء؟ في السوق. يبقى هنا الدولة بتوفر لي إيه؟ السوق. يقدم السوق خدمات تجارية بس. مم. يقدم السوق خدمات تجارية، إيه الدليل؟ أو اشرح لي العبارة دي. هقول له إن إحنا بنذهب للسوق لشراء احتياجاتنا ومستلزماتنا. من إيه؟ من كل حاجة. لو أنت عايز تشتري أكل هتروح السوق، الخضار والفاكهة وكل الحاجات دي مش بتجيبها من السوق؟ يبقى السوق بيقدم لي الاحتياجات بتاعتي من الطعام. ايه تاني؟ الملابس، عايزة اشتري لبس هروح السوق، بيبقى فيه محلات ملابس في السوق، اروح واشتري ملابس. طيب، ايه تاني؟ عايزة اشتري ادوات مدرسة، الاقلام والشنط والحاجات دي، السوق برضو في محلات للحاجات دي. يبقى كل حاجة انا عايزة اشتريها يا عبد الله يا اللي بتشخبط، اروح فين؟ اروح السوق.
تاني، نقول تاني. الأماكن الخدمية التجارية اللي هي إيه؟ السوق. الدولة بتوفر لي السوق. السوق بيقدم لي خدمات إيه؟ تجارية. إيه الدليل؟ إن إحنا بنروح السوق عشان نشتري حاجاتنا كلها، زي طعام، الملابس، أدوات مدرسية. طيب، إيه واجبنا لما نروح للسوق؟ واجبنا إيه؟ إن إحنا نحافظ على نظافته. بصوا، كل خدمة هيجي يقولك واجبك نحوها إيه، تقوله الحرص على نظافة المكان. لو مستشفى، لو مدرسة، ماشي، مستشفى، مدرسة، أيا كان، هنقول نحافظ على إيه؟ نظافة المكان. إيه تاني؟ الترشيد في الشراء. يعني أنا ما أروحش السوق يلا أعمل أشتري في كل حاجة، مهمة ومش مهمة بشتريها، لا. أرشد الشراء، يعني ما اشتريش غير الحاجات المهمة اللي أنا محتاجها. خلاص، دي اسمها الترشيد في الشراء. فلا نشتري إلا ما نحتاج إليه. أنت رايح السوق عشان تشتري حاجة معينة، خلاص نروح نشتري الحاجة المعينة دي وخلاص. ما نشتريش كل حاجة. ده انت لو معاك فلوس اصلا تشتري كل حاجة يعني. ماشي، أنا بهزر معاكم. يبقى اول حاجة لو احنا في السوق، نحرص على نظافة المكان، وترشد في الشراء. الترشيد في الشراء يعني تشتريش كل حاجة، تشتري الحاجة المهمة بس. زي طالبة كده كانت بتقولي احنا بنروح اصلا وعايزين نشتري كل حاجة، بس مش معنا فلوس ان احنا نشتري كل حاجة. الحمد لله يعني. الترشيد في الشراء. فلا نشتري إلا ما نحتاج إليه. ميس ممكن حضرتك تفتحي لي المايك لما نيجي نجاوب؟ انا مش هفتحه تاني خلاص، لان انا ايه، ما تخرجنيش من الشرح كل شويه ترفعي ايدي. حاضر، انا هخليه مفتوح اقول لهم يسكتوا. هنقفل بس اللينك معلش ونفتح تاني، لان هو عشان ما يقفلش علينا قدامه 9 دقايق. طب يعني هنقفل. اخرج وادخل نفس اللينك تاني؟ لا، هنقفل وابعت لكم لينك. ماشي. طيب تمام، اخرج دلوقتي، تمام. ماشي، يلا سلام سلام.